بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، بداية أود أن أهنئ إدارة جامعة رفاه على تنظيم هذا المؤتمر حول الموضوع الهام، ثم أشكرهم على إتاحة الفرصة لي للإعراب عن رأيي في هذا المؤتمر. سيدور كلامي في هذه الجلسة الميمونة حول حماية الأسرة في الإسلام، فسأقوم فيها بتسليط الضوء على أهميتها ومقاصدها ومظاهر حماية الأسرة ووسائلها في ضوء الشريعة الإسلامية. الأسرة هي النظام الاجتماعي الذي يبدأ بالزوجين ثم يمتد حتى يشتمل الأبناء والبنات والإخوة والأخوات والآباء والأمهات والأقارب جميعا. أما حماية الأسرة فهي تعني بشكل أساسي بأن يكون جل أشخاص الأسرة بمأمن من أي أذى قد يسببه لهم الآخرون. في واقع الأمر فإن الأسرة هي أحد اللبنات الأساسية للمجتمع الذي يتكون من مجموعة من الأسر، والبيت هو المصدر الأول الذي يمد الأمة بالرجال والنساء. فإذا كان هذا المصدر الأول طيبا صافيا خاليا من الفساد والفوضى ومتصفا بالتعاون والحماية والوقاية والنظام، فإن إمداده يكون خيرا على الأمة وزاد العدد أفرادها الصالحين الذين يصبحون أسس القوة والتعاون في مجتمعها الأكبر. ولكن إذا كان هذا المصدر مشوبا بالفساد ومبنيا على الأنانية والفوضى والإهمال، فإن إمداده يكون شرا على الأمة وخطرا على مجتمعها. وهذا هو الذي أشار إليه تعالى حيث قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. وكان من مقاصد الشريعة الإسلامية مصلحة الأسرة ووقايتها التي هي أساس للمجتمع الإسلامي وتتكون منها الأمم، ولذا عنيت بها الشريعة عناية شديدة وبنيتها على أسس قوية من المودة والعدالة وغير ذلك. ووفرت الشريعة العديد من الوسائل التي تحمي الأسرة من الفساد والتفكك. والشيء الذي لا شك فيه أن في عصرنا الراهن قد برزت تحديات كثيرة وقد ظهرت مشاكل مختلفة نتيجة التقدم التكنولوجي والعولمة، مما كان له آثار عميقة أولا على الأسرة وثانيا على المجتمع. ودمرت هذه الأمور نظام الأسرة في الغرب وتتجه تدريجا نحو الدول الإسلامية، وسببه يرجع في الواقع إلى عدم اتباع الشريعة وإلى عدم اتخاذ الإجراءات المناسبة لحماية الأسرة. فلذلك فإننا اليوم بحاجة ماسة إلى اتخاذ الخطوات لحماية الأسرة في ضوء مظاهر الشريعة ووسائلها. أيها الإخوة، إن الموضوع طويل جدا، بيد أنني سأركز الحديث هنا على نقطتين: أولا عناصر التفكك الأسري، وثانيا حماية الأسرة ومظاهرها في الشريعة الإسلامية. أما العناصر التي يحدث بسببها التفكك الأسري فهي كثيرة، ومنها السلوك المسيطر على الرجال ومستوى ومعيار اختيار الشريك، وكذلك المخالطة والمجالسة بالأمم مع الأمم الأخرى، وكذلك هجوم وغارة وسائل الإعلام الغربية، وكذلك المساواة بين الرجل والمرأة وغير ذلك من العناصر التي تسبب التفكك الأسري. أما حماية الأسرة ومظاهرها في الشريعة الإسلامية
فقد جاء الإسلام بالإجراءات الوافية للحفاظ على الأسرة، وهذه الإجراءات على نوعين: الإجراءات الوقائية والإجراءات العلاجية. أما الإجراءات الوقائية فهي الوسائل التربوية التي وصفها الإسلام من أجل حفاظة ومن أجل صيانة المجتمع الإسلامي من كل الأمراض الحسية والمعنوية. وهذه الإجراءات الوقائية لها مظاهر كثيرة في الشريعة الإسلامية، مثلا اعتناء الشريعة الإسلامية في تنظيم وتوجيه الاحتياجات الفطرية للإنسان، وكذلك ترغيب التجاوز عن السلبيات حفظا لكثرة الإيجابيات، وكذلك ترغيب كف الأذى والتشجيع على أن العفو عن الأذى من أعظم الدرجات الإيمانية، وكذلك التشجيع على الاعتذار والتشجيع على قبول العذر وغير ذلك من الإجراءات الوقائية. أما الإجراءات العلاجية فهي الوسائل التي يجب علينا اتباعها عند حدوث خلاف أو شقاق بين أفراد الأسرة مثل الزوجين، وهذه الإجراءات لتفادي وقوع الخلافات والنزاعات في الأسرة. أما الفرق بين الإجراءات الوقائية والإجراءات العلاجية فهو ظاهر، وهذا الفرق مثل الفرق بين الطب الوقائي والطب العلاجي، حيث يركز الأول على الوقاية من الأمراض والفساد قبل وقوعها، والثاني يركز على علاج الأمراض والفساد والتفكك بعد حدوثها. فمظاهر الإجراءات العلاجية في الشريعة كثيرة، منها مسؤولية أفراد الأسرة وحقوق أفراد الأسرة، وكذلك العلاج التأديبي الذي هدفه إصلاح دين المرأة وسلوكها، وكذلك الوسائل العلاجية الشرعية لنشوز المرأة وغير ذلك. فهذه الإجراءات العلاجية التي تحمي الأسرة من التفكك. فأخيرا أقول إني قد بينت بعض جوانب الموضوع، معترفا بأني لم أستوعب، وأرجو أن لا أكون قد أطلت عليكم، فالله المستعان، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.